السلام عليكم ليكيب. البارح كمل البرومي تور تاع لا كوب دوروب دي ناسيون. بان شكون اللي طلعوا وشكون اللي تإليميناو. اون جينيرال هاد لا كوب دوروب تسمى لا لوجيك تاع لي زيكيب اللي كانوا رايحين كاليفيو في شاك جروب. حتى بون بيزار هاد لا كوب دوروب على بالكم. المهم ما نطولوش نهضروا ديريكتومون شويه على لي زيكيب. كيما في الجروب الاول اللي كانت فيه تاع الطاليان، اللي الطاليان راحت فاتت رولو، ربحوا 3 ماتش كاليفي برومي الجروب تاعهم. الدوزيام بي دغال ولا سويس كاليفات تروازيام تما كوم تروازيام. لا تركي خسروا كاع لي ماتش تاعهم نورمال لي ديسكاليفي. الجروب بي تاع لا بلجيك تاني. لا بلجيك انا عندي واحد من اون دي زيكيب اللي مرشحه باه تدي لا كوب دوروب، سورتو مع لي جوار كاع اللي عندها 3 ماتش 3 فيكتوار. اون دوزيام بوزيسيون دنمارك، حتى خسروا لي دو برومي ماتش تاعهم، ربحوا الى فالو يربحوا تروازيام ماتش ربحوه بسكور 4-1. كلاسيو دوزيام ديفيرونس دو بوت مع لا فنلند ولا روسي، كاع رابحين خاسرين دو ماتش ورابحين ماتش واحد، كاع 3 بوان وراه فاتت غير الدنمارك. بصح في هذا الجروب طلعوا غير زوج. لا فنلند بروميير بارتيسيباسيون تاعهم ساكن راحت لهم. الجروب تروازيام جروب سي، الجروب تاع لا هولند ثاني 3 فيكتوار هما البروميي. ما بانوليش انايا تسمى كيما الطليان ولا لا بلجيك تسمى، حتى ولا بلجيك ثاني ماشي فوالا، مي 3 فيكتوار. بروميي l'Autriche deuxième ou l'Ukraine troisième. Macédoine du Nord c'était la première participation تاعهم، خسروا لي 3 ماتش تاعهم ديسكاليفي. فوالا. كاتريام جروب دي تاع الانجليز خالتي. دو ماتش و ماتش نول مع ليكوس تاع ليكوس. دوزيام لا كرواسي، حتى لا كرواسي ماشي اللي راهي كيما تاع اللي كانت في 2018 تما لي جوار بداو يكبروا كلشي، شد لهم في مودريتش ثاني اللي سلكهم كلاساو دوزيام. والريبوبليك تشيك ثاني طلعوا 4 بوان ديفيرونس دو بيت مع لا كرواسي. فوالا. ليكوس اللي خسرت تما اللي طاحت في الكاتريام. ومن بعد كان الجروب تاع لا سويد مع الاسبان. لا سوربريز انا عندي وحده من لي سوربريز الاسبان اللي شويه ماشي اللي قلبانو ولا 2 ماتش نول وفيكتوار. كلاسيو دوزيام في الجروب تاعهم، ماه راكم تسمعوا مليح كلاسيو دوزيام. لا سويد هي البرومي باسكو عندهم 2 فيكتوار. و ابري في الجروب هذا ثاني لا سوربريز ثاني لا بولوني اللي طاحت. انا كنت نقول بالك كاليفيو بوتيتر دوزيام مع الاسبان ولا لون دي مير تروازيام، والله هما الدارني في الجروب تاعهم. وماش عاد شفتو البارح ثاني الجروب تاع فرنسا مع الالمان البرتغال ولا هونغري. هذا اللي دارت الحلاوه تاع برومي تور. ما كناش عارفين كاع شكون راح يكاليفي، شكون اللي راح يطيح، شكون راح يكون برومي حتى لي ديرنيير مينوت. لا فرنسا كانت مكلاسيه مومون دوني برومي، ومن بعد ولات مكلاسيه دوزيام، ومن بعد ولات مكلاسيه تروازيام على حسب الماتش اللي كان يلعب. الالمانيا خاوتي في روحها كانت خطره مكلاسيه دوزيام، خطره تروازيام، خطره ماشي كاتريام. ايماجيني باسكو كانوا خاسرين مع لا هونغري. البرتغال كذلك. لا هونغري لعبوا داروا شامبيونا مليح، مي بون ما كاش ليكسبيريونس. كانوا كاليفي حتى لا 84 مينيت من ما الالمان مع ماركاو وكاليفيو اون طونك دوزيام. هذه فوالا. كي نشوفوا شويه الماتش لي ماتش تاع لي جروب، انا اللي عجبوني سي بيان ليطالي 3 فيكتوار ما سون انكيسي اوكان بوت. لا بلجيك ثاني عجبوني باسكو على بالي لا بلجيك ثاني اللي انا يروحوا بعيد تسمى الي فوالا. عندهم une équipe اللي تنجم تروح بعيد. شكون ثاني؟ بيان سور لا فرنسا خاوتي سي فرنسا عندها ايكيب كيما نقول لك مع بنزيما ثاني اللي طرطق البارح فوالا. والبرتغال انا نشوفوا باللي كيما نقول لك 50-50، يا يديروا حاجه مليحه يا يعاودوا يطيحوا ضربه واحده. لونجلتير ليكيب تاعي
ما على باليش عندهم ماتش جاي مع الالمان ما نهضرش. والالمان تاني جي تي ديسو، الالمان جي تي ديسو. مي توجور لي زالمون سون توجور بريزون. قولوا لي نتوما واش رايكم نتوما في لي زيكيب اللي راكم شاكين يديروا حاجه. لاسبان اخوتي ما بالك مع الديرني ماتش هذا اللي ربحوا بخمسه، بالك اسكو راهم على بالك لي زيكيب اللي ما يبداوش من حدا من يكملوا بيان، الله اعلم. ثاني يعني نجمو نقولوا رونالدو هذا لورو تاعو راه مكلاسي مير بوتور ب 5 بوت، ديجا راه عنده الريكورد تاع مير بوتور في لا كوب دوروب دي ناسيون، هو المير بوتور تما فات بلاتيني اللي كان ماركا 9 وقيلا هو راه في كاع لي كوب دوروب اللي لعبهم 5 الله يبارك وقيلا في 12، وراح يباطي الريكورد تاع مير بوتور في السيليكسيون اللي راهو عند الايراني 109 بوت، او دار معاه او ايغاليزات تما مازالو غير بيت يولي هو المير دي مير، بصح علما باللي كريستيانو يلعب كونت الالمان كونت لونجلتير كونت لا فرنسا كونت لاسبان كونت هادو ماركا دائما، الاخر يلعب كونت لا ماليزي كونت الهند كونت ما على باليش من ليكيب فوالا با تعرفوا لا ديفيرونس هذه هي. ننجمو دركا ندخلو ديريكتومون خاوتي في لي زيليميناسيون. لي زيليميناسيون كاين دو طابلو خاوتي، لي زيليميناسيون شويه صعيبه، كاين دو طابلو. الطابلو 1 يبان لي انا صعيب بارابور طابلو 2 باسكو علاش واش فيه البرتغال، فيه لا بلجيك، فيه ايطاليا، فيه فرنسا، فيه لا كرواسي و لاسبان، هادو تسمى بون ليكيب اللي تخسر طيح. ايماجينيو كان ماتش ويتيام دو فينال بلجيك برتغال، شكيت لا بلجيك، وكان بون ليطالي تلعب مع لوطريش، انا نهضروا لا لوجيك بصح لا لوجيك جامي تصرا، انا نقول ايطالي، فرنسا سويس نقول لا فرنسا، كاين ماتش شباب كرواسي اسبان، هادو في لي بابي انا نهضروا في تما في البابي، كرواسي اسبان ثاني ماتش مليح. الو ايماجيني كون فرنسا تربح تتلاقى مع الربح ما بين الاسبان ولا كرواسي، نقولوا لا بلجيك تربح كونتر البرتغال تتلاقى مع الطليان، خاوتي تسبى هادو لي ويتيام دو فينال في هاد الطابلو هذا من الويتيام دو فينال ورواح كاع دي ماتش ديفيسيل، كومباريو مع الطابلو الزوج دوزيام طابلو وما كان فيه لا سويد لوكران لونجلتير الالمان بيبا ريبوبليك تشيك بيغال والدنمارك، تما اللي عندي انا لي زيكيب لي واعرين نجمو واعرين لونجلتير الالمان والبيبا، هادو ثلاثه والباقي كاع ابوردابل، علما باللي في الويتيام دو فينال الانجليز تتلاقى مع الالمان تسمى واحده فيهم تروح. فوالا الور واش نقول فيها الطابلو بالك اللي تلحق لا فينال وحده من هادو ثلاثه عندي راني نقول عندي بيبا الالمان ولا لونجلتير، علما باللي واحده من الالمان ولونجلتير تروح في الماتش الجاي. خاوتي هذا ما كان درت لكم غير هذه لا بتيت فيديو باه نقول لكم راني بريزون راني نتبع دركا لي ماتش ايليميناسيون ديريكت، ان شاء الله نولي ندير لكم دي فيديو بلو ريغوليير ونهضروا على الماتش في روحو ماتش بماتش. البارح نزيد ناكد لكم البارح عجبتني ثاني الماتش تاع شفت الماتش تاع فرنسا لي روتروفاي تاع بنزيما مع رونالدو كيفاش تلاقاو تبادلوا تريكوات صافي نوستالجي باسكو كانوا يلعبوا في زوج في الريال فوالا هذه اللي عجبتني شويه حلاوه حتى في اون جينيرال بروميي تور ما كانش كاين بين ماتش تسمى بليزيور ماتش ملاح ولا عبر واحد ولا زوج. هذا ما كان خاوتي واش نقول لكم تهلاو في رواحكم ومن هذاك الوقت ندير لكم فيديو. السلام عليكم خاوتي.